دابا غندوز نشرح لا كونتينويتي دون ان بوين ا. لا كونتينويتي اول فقره اول درس هو لا كونتينويتي. اول فقره في الدرس هي لا كونتينويتي. لا كونتينويتي دون بوين A, dans A, ou là dans point A. Dans point A. ركزوا معايا مزيان. أول حاجة on dit que F est continu, F est continuité dans A. Ça, c'est-à-dire dans A, ou la équivalence dans A. كيعطيك هذا خاص ضروري تشغل كتشر limite quand x tend vers A de f de x est égal f de A. هذه قاعدة. دابا غندوزو لبعض التمارين. شنو قال لك؟ قلت لك étudier la continuité de f sur le point A. Ou étudier la continuité de f dans le point A. Dans le point A. Dans les cas suivants. Étudier la continuité de f sur le point sur le point A dans les cas suivants. Dans les cas suivants. Premier cas. Les premiers cas. عطينا f de x تساوي x أس 3 زائد x ناقص 2 على x ناقص 1. في المقام f de 1 تساوي 2. بطبيعة الحال هنا هنا راه هو 1. هاي بطبيعة الحال x تخالف 1. هنا هو 1 كالحالة الأولى. الحالة الثانية عطاك فيها f de x تساوي 1 ناقص كوس 2x على x au carré. و f de 0 est égal 2. بطبيعة الحال هنا هي 0. هذا هو المثال الثاني. المثال الثالث عطاك f de x تساوي x أس 3 ناقص 2x زائد 1 سور x ناقص 1 في حيث x يخالف 1. وهنا شنو هنا بحيث x يخالف الصفر تاعنا لحقاش المقام خصو يخالف الصفر. f de 1 تساوي 1 و a تساوي 1. نعطيو مثال اخير بلاتي. سمحوا لي نخدم بعدا كاين هادو وندوز لامثله اخرين. نخدم بعدا كاين هادو لحقاش ما كفاينش اتساع. نخدمو بعدا اول حاجه نخدمو المثال الاول. شنو غنديرو لدينا on a f de 1 est égal 2 et limite quand x tend vers 1 de f de x égale limite quand x tend vers 1 de x à la puissance 3
plus x moins 2 sur x moins 1. D'abord, on va remplacer x par 1. On va remplacer x avec 1. 1 à la puissance 3. 1 plus 1 moins plus 1 moins 2, il y a 0 sur 0. Forme indéterminée. Alors, في الحالة شنو غنستعملو؟ في الحالة شنو غنستعملو؟ يعني شنو غنوتيليزيو؟ On va utiliser la division euclidienne. القسمة الأقليدية لحقاش عندنا polynôme de 3e degré. ديما تكون عندك un polynôme au 2e degré ولا en 3e degré ولا en 4e degré كتستعمل la division euclidienne على x ناقص هاد العدد، ناقص هاد لو نومبر هذا اللي كيوليه اكس، اللي كيوليه اكس اللي هو اكس ناقص واحد. الوغ شنو غنديرو القسمة الأقليدية، غنديرو اكس أس 3. اش كتلاحظوا في القسمة الأقليدية دون لا ديفيزيون أوكليديين خاص تكون الحدودية مرتبة، خاص تكون البولينوم مرتبة، خاص تكون اكس 3 اكس 2. عقلوا لهادي ديما خاص تكون الحدودية مرتبة. الوغ اش ناقصك؟ ناقصني اكس او كاري. الوغ شنو غنزيد 0 اكس او كاري زائد اكس ناقص 2. ها باش نتوما تمثلوا ديما الحدودية، ديما لا بولينوم خاص تكون مرتبة في الدرجات. division sur x moins 1. Alors شنو غنرومبلاسيو؟ x au carré. علاش x au carré في x هي x لا بويسونس 3. عقلوا ديما كتشد الاس كتنقص من واحد. دابا x à la puissance 2 في x هي x à la puissance 3. on va changer la signe. كانت لا signe بوزيتيف اش غتولي؟ نيجاتيف moins x à la puissance 3. x à la puissance 2 في moins 1. طبيعة الحال هي موان اكس على بويسونس 2. هادشي تولي بلس اكس على بويسونس 2. هادي ناقص هادي هي 0. صفر اكس او كاري زائد اكس او كاري يعني 0 اكس على بويسونس 2 بلس اكس على بويسونس 2 هي اكس على بويسونس 2. on va remplacer x avec sa place là. دابا شنو غنديرو؟ دابا شنو غنحطو؟ غنقسمو على اس 2 واحد. اش غتولي اكس شحال اكس على بويسونس 2. on va changer la signe. هي موان اكس على بويسونس 2. اكس ناقص اكس موان 1 هي موان اكس. ملي تجي تولي بلس اكس هادي 0 بلس اكس هي بلس 2 اكس. باش غتنزلو موان 2 غتنزلها هنا. اش غتولي هنا؟ ديما هنا كنقص اكس يعني نقصو اكس شحال غتبقى 2 يعني بلس 2 في اكس هي 2 اكس. ملي جينا تولي موان 2 اكس. 2 في موان 1 هي موان 2. ملي جينا تولي بلس 2 هي 0. من خلال هاد القسمة الأقليدية يعني الديفيزيون أوكليديان اش كديدوي يعني اش كتسنتج بلي هادي كتساوي هادي في هادي تابقي. إذا غنكتبو دو x à la puissance 3 plus x moins 2. هاد 0 x au carré حيدتها في الاخر. شحال كتساوي x moins 1 فاكتور x au carré plus x plus 2. سمحوا لي هاي بلاتي هاي كتساوي سمحوا لي هاي x moins 1 فاكتور دو x carré plus x moins 2. هاي اللي مكتباش لي. هاي متفقين. دابا غنمسح هاد القسمة الأقليدية باش نكمل لحقاش دابا كفاية الاتساع. ولا نكملوهم شنو نقولو ça veut dire limite quand x tend vers 1 ديال هاد البولينومات باش تعوضها هادي كامل اش تولي؟ غنديرو خط كسري كبير x moins 1 facteur de x carré plus x moins 2 sur x moins 1 est égal هادي est égal limite quand x tend vers 1 de x au carré plus x moins 2 est égal
1 plus 1 هي 1 moins 2 هي 0. متفقين؟ دابا فكروا معايا مزيان. دابا هذه حالة تعطينا 0. شحال عندنا اف دو 1 جوج. اذا غنكملوا مساحة الصبور باش نكمل لكم هنا. شنو نقول؟ مساحة السبورة نقولوا دو يعني هو من دو limite quand x tend vers 1 de f de x est égal 0. Ça veut dire, parce que par conséquence, il n'est pas, il n'est par conséquence, ولا بلا ما تكتبها بحال بلا ما نكتبوها بحال. شوفوا غنديرو، شوفوا عندنا دو ليميت كون اكس طون فير 1 كتساوي 0. غنديرو الوغ بحال هادو عبارات x طون فير ليميت كون اكس طون فير 1 دو اف دو اكس est égal لا يخالف f دو 1. f عندي واحد استلزام هكا f n'a pas n'est pas continuité de au point 1 ولا كتقول f et discontinuité يعني f غير متصلة ولا كتقول f et discontinue هاي f est continue كتقول f n'est pas continue au point 1 ولا est discontinue au point 1. هاي est discontinue us في الاخر كتقول اما n'a pas continue ولا est discontinue بحال discontinue هي discontinus صافي. دابا غندوزو للمثال الثاني. ركزوا معايا في المثال الثاني. غنمسح الصبور وندوز المثال الثاني. المثال الثاني اش كيطلب؟ هاو دابا المثال الثاني شنو خصنا نديرو؟ on a f de 0 est égal 2 et limite quand x tend vers 0 de f de x est égal limite quand x tend vers 0 de 1 moins cos 2x sur x au carré. هادي شحال هادي؟ اش قلت لكم ديك النهاريات؟ هادي غنذكركم بالقاعدة هاي limite quand x tend vers 0 de 1 moins cos ax sur x au carré est égal à au carré sur 2. هذه علاقة قلت لكم. شوفوا في الفيديو ديال نهاية ديال الحساب، نهاية ديال الدورة المثلثية شرحتهم. الو غادي شحال كتساوي؟ هي 2 او كاري على 2. 2 او كاري على 2 هي 4 على 2 هي 2. هاي هي 2. هاي هذه قاعدة هذه حفظوها. هاي 4 على 2 هي اش؟ هي 2. ولدينا ومنه نكتبو اون دو limite quand x tend vers 0 de f de x est égal f de 0. D'où f
continue dans dans la point شنو هي زيرو. حنا سالنا المثال هذا. دابا ندوزو المثال الثالث troisième exemple. troisième exemple نمسح هذه. باش ندوز troisième exemple. دابا troisième exemple هاو. الوغ شنو غنديرو؟ فكروني مزيان. troisième exemple غنقول on a limite quand x tend vers. Là on a un point de pardon. On a f de 1 est égal à 1. Et limite quand x tend vers 1 de f de x est égal. Limite quand x tend vers 1 de f de x puissance x à la puissance 3 moins 2x plus 1 sur x moins 1. شحال نعوضو؟ نعوضو غتكون 0 على 0. Forme indéterminée. On va utiliser la division euclidienne. إذا غنستعملو القسمة الأقليدية تاع x à la puissance 3 moins 2x plus عفوا اش ناقصنا؟ ديما خص تكون البولينوم خصكم مرتبة كي قلت لكم. x à la puissance 3 plus 0x à la puissance 2 moins 2x plus 1 division sur x moins 1. علاش؟ حقاش ديما كنقسمو على x ناقص هاد العدد x ناقص a. بحال كان x لا 2 غنقسمو على x ناقص 2. ديما عقلوا لي ديما كتقسمو على x ناقص هاد العدد. إذا شنو غنديرو هنا؟ غنحطو لنا x على بويسونس 2. x على بويسونس 2 ديما انك كتحاول تنقص من x. تحاول تنقص من الأس على بويسونس كتحاول تنقص منه. x على بويسونس 2 في x شحال هي؟ x على بويسونس 3 هي موان x على بويسونس 3. ملي جينا غتسونجيستر لوغ ستيل x على بويسونس 2 في موان 1 هي موان x على بويسونس 2. ملي تجي تولي بلس x على بويسونس 2 هي 0 بلس x على بويسونس 2 0 x على بويسونس 2 بلس x على بويسونس 2 هي x على بويسونس 2. غنزلو موان 2 x. اش تكتبها؟ بلس x غتحاول تنقص من الأس. x في x شحال؟ هي x على بويسونس 2. ملي تجي تولي موان x على بويسونس 2 x في ناقص 1 هي ناقص x. ملي تجي تولي زائد x هادي هي 0 موان 2 x بلس x شحال؟ هي موان x. غتنزل باش بالواحد زائد 1. اش غدير هنا؟ غتحاول تقص هاد الاكس. غتنقص هاد الاكس شحال بقات بلاصه؟ حيت هاد الاكس شحال بقات بلاصه؟ ناقص 1. ديما كنقص الاكس شحال كيبقى؟ واحد العدد مخبي قلت لكم ديك النهار مخبي لها بقاش. ملي كنحيدو هاد اكس كيبقى 1. ها هو 1 في اكس هي اكس. ملي تجي تولي عفوا ناقص 1 في اكس هي ناقص اكس. ملي تجي تولي بلس اكس لحقاش يسونج ساسين يعني كتغير اشاره. عقلوا ملي كتحول كتغير اشاره. ناقص 1 في ناقص 1 هي زائد 1. ملي تجي تولي ناقص 1 الوغ شريطك 0. الوغ اش كتستنتج باللي x على بويسونس 3 بلس موان عفوا هاد 0 x على بويسونس 2 غنحيدوه موان 2 على بويسونس 2x على بويسونس 2 plus 1 est égal x moins 1 facteur de x au carré plus x plus 1. هاي moins 1 عفوا moins 1. وهاي كملتو هاد متفقين. إذا ملي كملناها غنمسح هاد القسمة الأقليدية باش نكمل لكم هنا. هاي عملناها هادي غنحاول نعوضوها هنا نمسح القسمة الأقليدية. الوغ هادي ملي تعوضنا تولي كتساوي ليميت كون x tend vers 1 de h x moins 1 x au carré plus x moins 1 sur x moins 1 est égal limite quand x tend vers 1 de x carré
plus x moins 1 est égal 1 plus 1 هي 2 moins 1 هي 1 وعندك f de 1 كتساوي 1 هاي f de 1 كتساوي 1 الوغ اش كتستنتج الوغ ملي خرجت لنا 1 غنقولو دو limite quand x tend vers 1 de f de x est égal 1 ديما خاص تقول استنتاج ليميت تاع x تاعول لواحد تاع f de x كيساوي 1 ديما الوغ اش غتقول غنمسح هادي باش تكمل غنمسح هاد السبوره باش تكملوا اش قلنا كي قلنا دابا ديما خاص تقول استنتاج ليميت كون x tend vers 1 de f de x est égal 1 واش هادي 1 كتساوي f de 1 ولا لا شوف مزيان كتساوي f de 1 الوغ شنو نقولوا في خلاصه نقولوا ليميت quand x tend vers 1 de f de x est égal f de 1 d'où f est continu dans le point 1 dans le point 1 يعني f متصلة في واحد بالعربية دو f est continu dans le point 1 فاهمين دابا في هاد القضية هادي فاهمين شوفوا اش كتبنا الخلاصة كتبنا الليميت تاع f de x عندما x tend vers 1 est égal f de 1 هادشي اللي كتبنا دو f est continu dans le point 1 صافي متفقين دابا في هادو ولا لا متفقين وبهكا واش بقاو خدامين بلا ليميت دابا غنعطيكم بعض الامثله الحصه المقبله غنخدموا عليهم وخدموا عليهم حتى نتوما غنعطيكم واحد الامثله خدموا عليهم الحصه المقبله غنشرحوهم غنخدموا عليهم عطاك هاي عطاك f de x كتساوي عطيتك racine de 3 sin x moins cos x sur 6 pi moins x moins pi sur 6x moins pi f de pi على 6 كتساوي 1 على 3 بحيث x تخالف pi sur 6 هنا ضرس في a كيساوي pi sur 6 عطيتك f de x est égal x à la puissance 3 moins 3x sur racine de x plus 1 moins 2 tel que x كيخالف 3 نضرس في a اللي هو كيساوي 3 و f de 3 كيساوي 3 هادشي فين غدرسو هي الجوج هادو تدرسوهم والحصه المقبله غنشرحوهم وهكذا قد انتهينا في فقره الاتصال على النقطه الحصه المقبله غنخدموا هاد الامثله وغندوزو la continuité à droite et à gauche dans un point x0 ولا